أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ونبينا وخاتم النبيين ومرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وعلى الله توكلنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باركس حدش درسناي دورة التأهيلية للحياة الزوجية تبل لومي 11 قدر 11 حيزة قريبا لكم إن شاء الله. لوم عالتي دحلفة I think أبتن دحلفة حلقات جبرناين تي practical نجارات أب حتى سقع مرعى دخول نجارات انتاي مسؤول تتححز نجارات نير وخمي جرنا نتستويشن نجارات زي هندل نقبرو إلنا تزاربنا نيرنا مالتيو. لو معلت لما إن شاء الله بزعبا دحري تاخد بعد مالتيو بزعبا عقدي بزعبا كتب الكتاب كنزاربينا أبز جزيزي انتايو كتب الكتاب وانتاي عينت نجارات مسؤولة تحيزو يخيد وانتاي كايد ركب أبتي عقد خجبر كله انتاي عينت نجارات يركب وخمي جيرنا عقدي نقبرو انتاي غني أركان نايتي كتب الكتاب كنريئنا وبالعلي دماني انتاي حلال زود تبع تايزي ونزاوغال نستيتي زيا بتي شرعنا دبلوم مالتيو. سلازي قدمنا بو مئتاونا لو مالتي انتا خنقبرينا مالتيو بزعبا استخارة خمس عربينا. استخارة طبعا ابتدينا رسول عليه الصلاة والسلام شرعوا منا دخدو دور دخاني هابتي ዕለታዊ ናብራና ፕራክቲስ ክንገብሮ ዘለና ነገር እዩ። ስለዚ ብዙሕ ግዜ መብዛሕትኦም ሰባት እንታይ ክገብሩ ይረኣዩ ቅድሚ ድሕሪቲ ነገር ኣድኾነ ይኹን ነገር ዓዚማ ምስ ገበሩ ማለት እዮም ደሲዥን ምስ ገበሩ ማለት እዮም ኩሉ እቲ ክፈልጥዎ ዘለዎም ነገራት ፈሊጦም ምስ ወድኡ ብድሕሪኡ እስቲኻራ ዝበሃል ነገር ይገብሩ ማለት እዮም ጋና ኣብቲ ኣኽር ደሲዥን ከይበፅሑ ከለዉ ማለት እዮም። ወሱ ድማኒ ኣብ እስልምናና ድማኒ ሪኮመንድድ ድኾነ ነገር እዩ ዋጅብ ድኾነ ነገር እዩ። ላኪን በዚ ሕጂ እዚ ግዜ እዚ ንሪኦ ዘለና ይብል ዝሸኽ እዚኣ እስቲኻራ እዚኣ ብዙሕ ነገራት ደይነበረ ኣብቲ ሸርዒ ደይነበረ ተወሲኹ ንርኢ ብዙሕ ክኸውን ደይግብኦ ከምቲ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ደይበሉና ስራሓት ተወሲኽዋ ንርኢ ይብል። ሕጂ እሱ ጥራይ ደይኮነ እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ኣሚኖሙሉሲ ወፕራክቲካል ድማኒ ክገብርዎ ይርከቡ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ ነዛ እስቲኻራ እዚኣ በዚ ዓይነት እዚ መንገዲ ገይሮም ድገብርዋ ከምቲ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ድበሉና ድማኒ ማ ኻበ መን እስተኻር ወላ ነዲመ መን እስተሻር። ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንታይ ኢሎሙና ኻይባ ኣይከይድን እዩ መን እቲ እስቲኻራ ድገበረ ወቲ እስቲሻራ ድገበረ ድማኒ ፈፂሙ ዳዕሳ ድብልዎ ነገር ኣይክህልዎን እዩ ይብሉ ማለት እዮም። ሕጂ ካብዚኣ እንታይ ንርዳእ እስቲኻራን እስቲሻራን ክልቲአን
بحاده خوينن يندخدا أن بينا كسرح يتخلني أن بينا كسرح يتخلني دحن أنسي نزسب زحتي تولي إيه تباين قال مليون رئي أستشيري سلازي دحاني ولا استخارات زي كبركو كبهال أي كبهان تايداني كلتين بحدي خدا نفس الكلام استخارة غيري أموني دحاني ولا تدي حتى كله رب حجزني والكارماني استخارة استشارة بحال نجار كدي فكار مخت كيت كاني أي كبهان بالكلتين بحدي خدا دكبهان نجاراتين حجم بقى استخارة خمي جرنا نجبرا خمت شرعي دولنا أتي نجار دخانة يخون نجار أبيت كام الزهلو كأمو استخارة كبرلو مستدلي نزل نجار زي مثلا كم زحجة زار بنارلو بزعبانا مرعى نجار زي ورد تبعتاي زي وي حاتيتو مالتيو نزقوالا نستيت زي أخ مرعو زي أقوالا نستيت زي أدماني تساماميعهم أبو أخو فيلو الزاريبوا خلاص سيلا نزود زي تساماميعاتلو صايقمي بالليني لكن ملسي نزوم داودي أي توهابو من أسلازي أبز جزيزي أبو انتا خقبر يقبقو تسيئو استخارة خقبر يقبقو بدحريو يخيد مالتي يغتصل نت بروسس يغتصلو عز قمت رسول عليه الصلاة والسلام عن جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما قال كان الرسول عليه الصلاة والسلام يعلمنا استخارتي في أمور كلها يعني الرسول عليه الصلاة والسلام استخارة بتعلتها ونبرانا استخارة نخنقبر مزخون له نقرات مست أمورنا تنادخيد استخارة يعلمنا نيروم يقول إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريدة دحر حدا سب حنت نقر على تتخوينا حنتي صقم وحنت نقر سولوشن كدليلا دلي سب كرخبلا دلي سب انت على تخوينا وحنت ديسيجن وسديلو مزحسب أبز جزيزي يخيد نداي سجد كلتا ركعتين بجكات فريدات نقبر مالتي نايبينا حجي إذا هم مالتي عزما يعني دسجن غيرو خلاص نقر زغط صلالو خيدالو إلو شور كوينو مزريو ناز نقرزي بدحر تماصنعت تقبرو بدحر كله تحاليل نايز نقرزي نيجاتيف ناتو بوزيتيف ناتو مسرعايو كله مسبرهالو أبز جزيزي يخيد استخارة يكبر حجي أبتي جزي الرسول عليه الصلاة والسلام دنبرو تراين مرعي كونا نتايد أني أبز بالكو أب كله نجاراتهم استخارة يتقومون يروم يبل البيع والشراء يبل كتجزء ويكشيء تدليخا ويكتمهار تدليخا ويكتمرع تدليخا ويكأخذ كيش الكام مستحسب ويحج خد كيد مسدلي أبدخونه يكون نجار أبهي وتم لنبرو زي كل ركعتين صلاة استخارة سجدهم يقبروا ليرام مع بعلتها ونبرهم كم زي يحلفون يرام اوكي باركم زخاب كوني من يتخسجد له صلاة استخارة خسجد له إلنا مثلنا حتى الدماء طبعا تي ولي أمر خوينو دلو نسو نقالو يهبن يبلن سلدلو يخلن سلدلو السو responsibility وسيدو سلدلو السو خسجدالو وخال دماني حدي ود تبعتاي بعلو مزكايدو نقرات ما خمرعاوي يلو وي خمرعاوي لا مستحسبت أقوالا نستيتتي أدماني استخارة خدكبر زياتهم يم خقبرو دلو جن حدا كزي يرعى يبل زود زي دولة بيلون حدا يعبيد بلا شيخ ويعبيد بلا سبعة يرخيبو يا شيخ استخارة كبر اللي أنا خمزي لك مرعاو يدلي سلدر لخو يبل وبردو تقوالا نستيت الماني أبسويشن زي ترعي نحنتي عبيد بلا سبيتي وين ممهرة وي محزقة وي قربت اللي مسربة دين دلوا خوينو تسمعا نعا حثيثا بجاخي كمثل دلخو استخارة قبر اللي إلا تحتت لكن إذن طبعا ندخونا يكون سب دعا قبر اللي كمز قبر اللي كا
ክትሓትት ጽቡቕ እዩ ዋላ ሓንቲ ሕማቕ ኣይኮነን ኣነ ንዓኻ ዱዓ ገብረልካ ስኻ ንዓይ ዱዓ ትገብረለይ ዋላ ሓንቲ ፀገም የለን ግን ኣብዚኣ ናይ እስቲኻራ ክትከውን ኮላ ግን ላዝም እቲ ሳሕበል ኣምር እስቲኻራ ናቱ ባዕሉ ክገብር ኣለዎ at the same time ድማኒ እዚኣ እስቲኻራ ዒባዳ ሱና ስለ ድኾነት ክትገብራ ከለኻ ኩሉ ግዜ ማእጁር ወላ ድዓኒ እቲ ደልኻይ ነገር ኣይፈፀመልካ እምበር ኩሉ ግዜ ኣጅሪ ኣላታ ስለዚ ምስ ዘይትገብራ ንኻልእ ሰብ ምስ እትህባ እቲ ኣጅሪ ናትካ ይኸይድ ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ ንምንታይ እቲ ኣጅሪ ደይትወስዶ ባዕልኻ ሓደ ሰባት ድማ ይብሉ ያኒ ሙልተዝሚን ምስ ዘይኮኑ ምስ እስልምናኦም ጽቡቕ ስለደይ ሙልተዝሚን ኮይኖም ምስ ዘይከዱ ኣነ ኳኒ ኣብ ልበይ ቅሻዋ ኣለኒ ኣነ ኳ ልበይ ተሸፊኑ እዩ ደሎ ስለዚ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ክንደይ ነቕስታት ኣለኒ እስልምና ድበለኒ ክገብሮ ድግባኣኒ ደይገብሮ ስለዚ ድሓነይ ኣንታ ሸኽ ንስኻ ንዓኻ ረቢ ቅበለልካ እዩ ንስኻ ግበር ኢሎም ከምዚ ዓይነት እዚ ኣተሓሳስባ ደለዎም ሰባት ከማን ኣለው وربنا سبحانه وتعالى يبل الشيخ مالتي ينتظرنا جميعا وكم من ليلة مد يده إلينا وينتظر ليسمع صوتنا يبل مالتي دمصنا سمعنا دعاء نقبر رب العالمين إيدو زرقحو لصبينا بزح جزيلو أو أن يراك تمد يدك إليه ونعخد معني يتكحف بالك يا رب كتب الدماني نخريك ربنا سبحانه وتعالى مهما كنت بعيدا يعني أو مقصرا ولا خبت سلمنا رحقت نبركا وبزح تقصيرات انت نبركا فإن الله عز وجل ليلبي دعوتك ودعوتك بالمالتي ربنا سبحانه وتعالى تي طلبته تلبيه دلخي أبقبر خوعللكي ويكوعللك ومحال أن تقرع باب الله يعني يستحيل دماني أبتنا يا رب مع صخيتك وحكيحك وربنا لا يستجيب لك يعني رب العالمين سي استجابة ديقبر أيكونا يستحيل يعني أبتمع صنات وخيتك بزينا حدا نقر كسدك لأن الكريم لا يرد من وقف على بابه يعني ربنا سبحانه وتعالى بتعرف دقيو خين كاتت أو كتب الكولخة كح كتب الكولخة ولا حنتي بزي وكل نجر أي صدقانيو إذا أهم أحدكم لأمر فليركع ركعتين ثم يقول حجي فرحة دخبانا يعني عزيمة غيرو إذا نجر زي أتكتلا له عيلو تسيئو ركعتين يركع مالتيو دحريو እንታይ ይገብር እዚኣ ዱዓ እዚኣ ሕጂ ንብላ ይገብር ማለት እዩ ثم يقول اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنك علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي أو عاجل أمري أو آجله فيسره لي ويسرني له وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني أو في معاشي أو عاجل أمري أو آجله فاصرف عني وأصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردوني به زي آيبل بدحريقو إذا دعا زي أمس قبر دماني إتي تصاقم رخيب ودرلو يزارب مالتيو أنت رب 5 دليل لخو 5 قبر لي إلو إتي تصاقمو إتي إشو دلو ناب ربي يقرب زيا حديث صحيح أب إمام مسلم والترمذي والنسائي وداود
ريكورد خوينا الله مالتيو بدحر زي انتاي خاطر إذا لك انتاي يركب مالتيو بدحر زي استخارة زي أمس قبر كامس ود أكاسي what do you see انتاي ترئي يبل حجي حدا سبات يبل مالتيو زي استخارة زي أمس قبرو حلمي خريو يتصبايو حلم مسرعنا إينا بدحريو دس جناتنا نقرب يبلو حجي تاقوال مثلا يبل اندحري صبق حلم رئا دقيسا دحر ذا استخارة زي أمس كبرت معرفين دحر دقيسا صبق نقر مسترئي خلاص شو go for it يعني ذا نقر زي صبق يو إلا تبل انت دقا حلم رئا كابوس دلو حلم وي مش لكم دحر حدا أنيمال كقالة سحديرو أتاك قبرايلو حسيبو وي زيتات مسترئي دما نو إذا سبب زي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تعيا يكونن زي حدا عفريتيو إلانة نقر تطبلو وكذلك تودد ماني كم عينت تصرفات يصرفوا لكن أبحق تمتئك يبل إزي فتيمو مستستخارات قبركايون مستيح المدرعخايون درخب نقر يبلون ودحراي أنا حدا نقر كريا لاني أبتي حلمناتي إلكا أبحنقول كاختوتو دي أي قبائن يبل أبل علي دماني no specific time يعني معين قزي يلن استخارانات كان خدكبرو أبدد لخا ساعات أبدد لخا مينت ليتي هون كثري زهري مقريب على العشاء الصبحي any time خدكبرو تخيل محدد قزي نعو يلن as long as زي دعا زي أبتوشت إصالاتك مستركعكات قبرا بدحري دماني مسودعك دعاقات غصل كالق والحنتي تطلب النت نقر يلن بدحريقو استخارة زي مسكبركا نورمال تاشمخات غصل مالتيوت بروسس كم دلو يخيط تقرفو أبزق زيبل انت دقا سموز كوينو كل نقر كم تدبالكا يخيدو رب دليل كالو مالتيو تغصل انت دقا እቲ ነገር ኮምፕሊኬት ኮይኑ ብዙሕ እንቅፋታት ድርከብ መሲሉ ተራእዩካ ድማኒ እንተዳ ተጋጢሙካ ዝዕሙ እንቅፋታት እዚ ድማኒ خلاص ረቢ ኣይደልየልካን ማለት እዩ ካብቲ ነገር ንስኻ ትርሕቕ ሕጂ ይብል እዚ ሸኽ ማለት እዩ ክንደይ ፋሚሊ ብዙሓት ፋሚሊ ኣብዚ ነገር እዚ ምስ በፅሑ ኩሉ ነገር ፅቡቅ ይኸይድ ዳሕራይ ኣብቲ ናይ እስቲኻራ ምስ በፅሑ دحني قدمي مسمهبنا استخارة نقبرينا نعبلي إلهم نتعباي سبيتي بكوزهم دل حجة دعاء تقبرلنا واستخارة تقبرلنا إلهم إثنقرنا باي ودعو بدحري أوزا سبيتي زيئة والله أعلم maybe قدك أسكولا كبيد بالعبالي تكيسات خون ويكاني ناي معدا نقر تقام يهلو أخون مصدق أسد حما حلم ترئي حما حلم مسرعيات شعونكو مستسأت تبلوم حما حلم رئي سلازي إذا نقرزي جميركم مرة لهم تطوابلو تبل إذا سابز حجيكم رعاوي لخيدو دالو بز عينة زي حكمي وردو مالتي وتعين كولو خميد مسألة يسابون كولو بز نقرزي ريجكتي يقبرو مالتي وبردو the same thing خماني اتي وناي ود سبعتاي فاميلي دما وموتات نجارات يركب حج حدا جزي يبل يشاف مالتي حدا سبات علو قلبي مقبوض ولبي دماني صبق سمعني يلن حرخرخ سمعني له شوشرات سمعني له دبلو سبات كعب وزحات علو جن إذا جنيلو ملكعي نايز نجار إزي أيقونن تي والحنتي درخب يبلون استخارة مسكبركا قلبي مقبوض وصدري مش من شرح دبل زرباتات إزي فتسيمو مسنا استخارة نجر درخب أيقونن حجي خط حدا نجارات بزعبا استخارة دقبر جيجاتات بزح صبق ديكوني سرحات مسؤولة رخب نجارات كم بدعة عينت جيروم دم صوصبات بزح نجارات يرأي أبزق زينا زلنايو مثلا يبل
ሓደ ሰብ እስቲኻራ ይደሊ ካመን ካብ ድኾነ ይኹን ሼኽ ኮይና ተሰማዕቶም ወይ ገለ ድኾነ ሰበይቲ ከይዶም ንዓ ይሓትዋ እምበኣር ከስ ኣነ ክምርዓው ስለ ደልየ ደለኹ እስቲኻራ ግበርለይ እዚ ድማ ከመይ ገይሩ ኸውን ይብል ብፈትሒ ሙስሓፍ ያዕኒ ኺታብ ይመጽእ ነዛ ኺታብ እዚኣ ሕጂ ተቕረብ ማለት እዩ እዛ ሰበይቲ እዚኣ እንታይ ትብል ማለት እዩ ሽምካ መን እዩ ኢላ ነዚ ሰብ እዚ መሰለን እዚ ሰብ እዚ ሕጂ ብጓል ኣንስተይቲ እከለ ክምርዓው ደልየ ኣለኹ ኢሉ እንዲድ ኸዳ ደሎ ሽምካ መን እዩ ትብሎ ይነግራ ወሽም ናታኸ ይነግራ ማለት እዩ ድሕሪኡ እከለ ከምዚ ኢሉ ክምርዓው ደልዩ ኣሎ ንእከለ ኢላ ነዛ ኺታብ ክፍት ተብላ ኢሉካ ሽዑ ክፍት ምሰበለታ ድኾነ ይኹን ፔጅ ራንደም ፔጅ ትኸፍት ኣብዚ ግዜ እዚ እታ መጀመርያ ኣያ ዘላ ብዛዕባ ታሽሙ ትዛረብ እንተደኣ ኮይና ብዛዕባ ጀና ወነዒም ወነዒም እንተደኣ ትዛረብ ተኾይና خلاص ያዕኒ እዚኣ ዓሩሳ እዚኣ ደሊዋ ደሎ ጽብቕቲኣ ንዑ ሙናሰባ ድኾነት እያ ያዕኒ ኩሉ ነገር ሓየኩን ብኸይር ኢላ ብኡ ትውስኖ እንተደኣኒ እታ ፔጅ እቲኣ ድረኣየታ ድማ ብዛዕባ ናር ወጀሃነም ተኾይና ድማ ኣዑዙ ቢላሂ ምን ሸይጣን ረጂም እዚኣ ሰበይቲ እዚኣ ዘጓል እዚኣ ደሊኻያ ደለኻ ንዓኻ ትኸውን ኣይኮነትን ኢላ ትምልሶ ሰላሙ ዓለይኩም ተመሊሴ እዚኣ ሕጂ ካልአይቲ እያ ማለት እዩ 10 ፓርት 10 ቢ ኢልና ክንፅዋዕ ኢና ማለት እዩ ስለዚ እዚ ክኸውን የብሉን ምክንያቱ ጽባሕ ንኮ ድኾነ እንደይኮነን ዘረባ ተዛሪብካ እዚ ነገር እዚ ክሓልፍ እዩ ምስ ረብኻ ክትራኸብ ኢኻ ረቢ ክሓተካ እዩ ክሕትተካ ስለ ዝኾነ ነዚ ነገር እዚ ከይትርስዕ ከይትጋገይ እንተደኣ ናይ ብሓቂ ጥዑይ ኣስላማይ ኮንካ እንዳጋነንካ ክትዛረብ ከም ደይብልካ ወኻብቲ ነገር እቲ ድማኒ ካብቲ ሓቁ ንታሕቲ ድማኒ ክትዛረብ ከም ደይብልካ እንተደኣ ትፈልጦ ነገር ደይብልካ ከዓ ኣይፈልጦኒ ክትብል ሕጂ ሓደ ግዜ ኣብ መስጊድ ጥራይ ትረኽቦ ሰብ ይኸውን እዚ ሰብ እዚ ሙምክን ኩሉ ግዜ ኣብ መስጊድ ትሪኦ ኩሉ ግዜ ይሰግድ ኩሉ ግዜ መስጊድ ይመላለስ ትሪኦ ሕጂ ሰባት ምስ ሓተቱኻ እዋ ጥዑይ እዩ ማሻአላ ጥዑይ ኣስላማ እዩ ኣብ መስጊድ ድሪኣ ንሓንታ ክወፆ ኢልካ ትዛረብ ላኪን ይብል እዚ ሸኽ እዚ ኣብ መስጊድ ምርካቡ ጥራይ እዚ ሰብ እዚ እኹል ኣይኮነን ናይ መስጊድ ናይ ድኸደ ናይ ድመፀ ሓዳር ክገብር እዩ ኢልካ 100% ጥዑይ ሰብ እዩ ኢልካ ክትብሎ ኣይትኽእልን ኢኻ ይብል ፍርዲ ክተቕርበሉ ኣይትኽእልን ኢኻ ካልእ ኣብቲ ናይ ሓያ ነገራት ካብ ሰላት ንላዕሊ ኣብቲ ናይ ሓያት ዘውጅያ ጥራይ ሰላት ኣይኮነን ድድለ ካብ ሰላት ንላዕሊ ከማን ካልእ ነገራት ክህልዎ ኣለዎ ሲፋታት ክህልዎ ኣለዎ ይብል ሕጂ መሰለን የምፅእ ዑመር ብን ኸጣብ ብሓደ ሰብ ክፈልጥ ደልዩ እዚ ሰብ እዚ እንታይ ዓይነት ሰብ እዩ ኢሉ ሓቲቱ ኣብ ብዙሓት ሰባት ተኣኪቦም ከለዉ ሓቲቱ ሕጂ ሓደ ሰብ ተሲኡ ኣነ ፈልጠ ኢሉ ኣጸቢዖ ፈልጠ ጠባዩ ኢሉ መሊሱ ማለት እዩ ሕጂ ዑመር ብን ኸጣብ ከዓ እንታይ ገይሩ ይብሎ ጎረቤትካ ድዩ ኣጸቢዕካ ንኽትፈልጦሲ ጎረቤትካ ድዩ ይብሎ እዚ ሰብ እዚ ከዓ ጎረቤተይ ኣይኮነን ሕጂ መይሱ ከዓ ይብሎ ከዓኒ እሞ ምስኡ ዶ ጌሽካ ትፈልጥ ያዕኒ ሰፈር ድኸትካዮ ምስኡ ዶ ኣሎ ይብል የለን ይብል ማለት እዩ ድሕራይ መይሱ ከዓ ይብሎ ዓሚልተሁ ብድርሃሚን ወዲናር ያዕኒ ኣብ መንጎኻሲ ናይ ቢዝነስ ትራንዛክሽን ነገራት ብዛዕባ ገንዘብ ዝተገበረ ነገር ኣሎ ድዩ መንጎኻን ኣብ መንጎኡን ይብል ምክንያቱ ብዙሕ ግዜ እቲ ኣብ ሙዓመላ ናይ ገንዘብ ክመጽእ ከሎ መብዛሕትኡ ግዜ እንተሪኢና ሓቅነት ናይ ሰብ ኣብዚ ሰዓት እዚ ትፈልጦ ኢኻ እንታይ ዓይነት ጠባይ ከም ዘለዎ ሰብ እዚ ብናይ ገንዘብ ምዝኸውን ጠባዮም ካብዚ ክትፈልጥ ስለ ትኽእል ይብል ዑመር ማለት እዩ እዚ ሰብ እዚ ከዓኒ ላ ኣይ ወላ ሓንቲ ነገር ምሳይ ዝተረኸበ የለን በል ኮፍ በል ይብል ዑመር ማለት እዩ ኮፍ በል እስኻ ሓንቲ ኣይትፈልጥን ኢኻ በዚ ሰብ እዚ ትፈልጦ ነገር የለን የምክን
ኣብ መስጊድ ክኣቱ ክወፅእ ክሰግድ ረክዓተይን 4 ረክዓት ክሰግድ ርኢኻዮ ትኸውን እዚ ግን ኢናፍ ኣይኮነን እዚ ማዕሉማት ኣነ ደልየ ኣለኹ ካቨር ዝኸውን ነገር ኣይኮነን ከምኡ ይብል ማለት እዩ ዑመር ብን ኸጣብ والمسلمون لبعضهم نصحاء والمنافقين لبعضهم قشاش يبل مالتي أب اسلمنا قاني أسلامي مس أسلامي نحد حدهم أدفايس يوم دوها هابو صبو نقرات دا تزاربو بصبو نقرات حالية يقرارو يوهابو بالمالتي يوم منافقين جن أمونغوهم كل جزيه قش دبهال አሎ አሻሽን እዮም ስለዚ ካብኣቶም ክንከውን የብልናን እንተደኣ እዚ ሰብ እዚ ሓፂ መፂ ዘሎ ወላ ሓውኻ ይኹን ወላ እዚኣ ሓፍቲ እዛ ሰብ እዚኣ ክትሕፀይ ተቐሪባ ደላ ሓፍትኻ ትኹን እንተደኣ ከምዚ ዓይነት እዚ ሕቶ መፂውልካ ቀሪቡልካ ቅሽ ነገር ክትገብር ከም ደይብልካ እንታይ ደኣኒ እቲ ሓቅ ክትዛረብ كم دلكا ازي ناي نصيحة ناي دينا معاملة ناي دينا ايو بالحجي ابز غزيازي اندحر كم زعينة ازي تصرف ناي كنعنا تصرف علنا تخينا كلنا السلام مالتيو سبحان الله ربنا سبحانه وتعالى دماني نظام كلته سبات دماني مسقوم دخيد دناسبهم نتاقوال نستيتي يخون دناسبنا نتود تبعتاي دماني نعوء تناسب قوال نستيتي ربي خرز قوميو جن اتي حقي حق خبها لالو حق دخونا نقر تخوينو تسمعنا بزي محباء كنزاربو يزلنا على بوينت دماني ما حكم إخفاء العيب يعني حدا سب انت دع عيب على تخينو اتي كمرعاوي لما تيزولو ويكاتا مرعاوي الكامتسي كارلخا اب حدي انت دع عيب على تخينو ازي كخون ديكوبو يو فاتسيمو قصل يبولو انت دعني اتي عيب كنقر على عيب كنبل كلنا دماني حمامات كخون خل أبتي أقول نستيتي ويابتي ود تبعتاي دركب حمامات كخون خل سلازي أبتي حتى خبازحو خلو كل واحد يعني عيب تدعلو تخينو اتيهم فاميلي ننحد حدهم بصراحة متيهم كزاربو خمدرلوهم حجي مثلا يبل حانتي قال نستيتي كمزي ناي سرع لبها الحمام كمزي انتايم إبلفسي بلو بإنجليش أبانا دمايتين خمزي حمام باريا دبهال كومو مالتيو نيرواي بالحجي حدي متيو تحاتيوا والحانتي دفلتو نقراي نبرن تحاتيوس مليسو عقد جيرو دارقا سبيتو خينا مالتيو عقدي نكاح جيرو مالتيو تمراعيوم جن حفلة لملي أبتي مرعاتات حفلات كبرو أبو يبصحون جن already سبيتو قينا مالتيو حجب زغزيزي كل غزي إذا سبزي يأتو يوضع كذا ندابو مالتيو الحنت تصقم مس فاميلي نحتاخو فيلوم حنت نجر كلميو أي رعين جن في يوم من الأيام حدا معلتي خلتي أم كلو فيلوم كلو إزي حمام زي متسيوا مالتيو متسيوا يعني كمزي حمام زخ متسو كلو دما سقع هالواتكا دتفاكا يدقبركا مالتيو زي سبزي سنبيدو حانت نجر سلدي فلد نبري ترايت موتالا انتا اتقون دلا ترايلو تحيرو مالتيو بدحريو صدرع متسيقوم طبعا نايت نجرتي تزعلاري بمولو حجي لومو خلاص يلومو سياسة بيت زيا زاسب زيا سبيت قايا والحانت كبرى نجارية بالكان يلومو حجز سبزي تحيرو أنا معلس خمرعان كله ويحسعان كله هذا سب متي زتزاربني أين برانن إذا عبي عيب إذا حبيكم نعي حجي
ሰበይትካ እያ ክትብሉኒ ኢሉ የብል ማለት እዩ ይሕየር ማለት እዩ ብድሕሪኡ ናብ ዝሸኽ ዝኸይዱ ነዚ ሸኽ ከምዚ ተጋጢሙኒ ስለዚ እንታይ ክገብር ይብል ሕጂ ነቶም ሰባት ይብሎም ኣነ ምዝ ዓይነት እዚ ሕማም ክነብር ድልየት የብለይን ኢሉ ነቶም ፋሚሊ ናታ ነጊሩ ኣብ ዝሸኽ ዝኸይድ እዚ ሸኽ እዚ ድማ ምስ ተዛረቦ ይብሎ خلاص ድሕርስካ እሳቶም ጠብዓን ተጋጊዮም እዮም ክነግሩካ ነይርዎም ግን ድሕርስካ ድልየት ደይብልካ ኮይንካ ምዝ ነገር እዚ ክትነብር እቲ መርዓ ክትፈላለዩ ከም ዘለኩም እቲ ሸርዒ ምፍልላይ ክትበፅሑ ኣለኩም ኢሉ እስቲሻራ ናቱ ይህቦ ማለት እዩ እዚ ሸኽ واب العلي دما كله تذهب كيوم جفتات هدياتات تكون كملسك اسلمنا يفقد الكايو إلو بزي استشارة زيا أفاني يو يبل هذا دما مثل يمتص هذا شاب دماني حسن الخلق دخاني دين دلو وكريم دخان السب يعني كل نجار تمالئ دماني نحنتي ولا نستيتي خيدو يحدثي زي سبزي ود 15 عامت انكولو ماكينة حادثة جيرو كلن نتين أسنانو ناتو كلن رجيفن عبز زيزي artificial سني جيرو مالتيو حجي نزا سبزيا كحادثي إلو يخيد دابتي مونغو فاميلي خلاص بليلوم دارقا حراي مستبها هالو قدميتي أبكالهم مئتاهم بلو يبلوم أنا حانت نقر الله خبلكم ددالوخو نقركم ددالوخو إلو نعانة أقوال نستيتي مثل صدر أخو فابيلو خمزي كوينة أنا إذا تقامز سلازنا براني عجز سنة يتري ودالوخم سني ناتي أيكونن تايدا artificial جيرد اللخو سلازي كل نقر عشان يكون يعني على بينا لحراي سابرايسس كيركب منتان زي نجر زي ينقركم علىكو إلو بصراحة أبكال استب كي بتصحو خلو خي كودو خلو ورحيقهم كي كودو خلو تزاريبوهم حرايلهم باري كن ملسال كاينايلهم جزيهم وسيدهم دحر خندي معالتي دويلهم سوري إلهم نحنا كوا حنت نجر زي حما نجر على تكالنا خنوت سالكا أين خلنينا أما لكن زي قالنا زي أجن كتقبلوا أي كعالتن سلازي سوري زي حس زي أي كتصلنيو إلهم أبا خلو تطو أبي لمو والحمد لله أسوي تودأن تقالن ستيتي تودأتن كم فاميلي خماني أبحما أي بتصحن بزيعة وديعة بدحريقو كيدو قالن ستيتي نفس السبعي مالتي نفس الشاب كيدو ندخل فاميلي نفس الكلام كوفا بيلو مستسامعو بأرعان دماء زياد سقم زي أعلاتني سلازي انت دعا ولا حنتي مساخم سقم دايبولو تخينو خنقتصل انت زي كوانا دماني أنا بصراحة زاربوكم علىكو إلو مستزاربهم اتيا قوالا نستيتي كوفي لاد نبرتي لاتو صواتي لاتو إذو كان نخلو ندخون يخون سب كرخبو دخيليو نعنا خرخبنا خيل خال سب كرخبو خيل ناي ربنا كريو والحمد لله كابون العلي عن ولا حنت تشوه نايقص وي إيدو أي تقارص السبزي وي أقري تقارص ولا حنتي دوصو يبلون السبزي بجكا زين سنو ترعين السنو دماني artificial جيرو والحنت ساقم عين بران سلازي زي ندخل سب ندخون يخون سب كرخبو زخيل نقر سلا دخوني يعني ساقم يبلين يقبلك بلطو بزيئة نزيئة قوالن ستيت زيئة تمرعيو نهالي صبوق نابرا ينبر صبوق حدار جيرو ينبر ألو يبل مالتي زي بالنسبة نتي عبيتي حمامات مثلا كم بعل ناي قربة حمام تدعلو أخوين زاقوالن ستيتي ويسون تدعلو تشفينو دخيد دلو نجارات دحراي سابرايز كيكون منتان كزرب علو خنجر علو تتسقم أنا خمز لاني الكا مجمريا مقدما كتزعل ربلو اختصام معلو على كان تزي كونجن
ኣብ ቅሽ ተኣቱለኻ ማለት እዩ እዚ ከዓኒ ነቲ ሓዳር ደውድቕ እምበር ነቲ ሓዳር ዘጣጥሕ ነገራት ኣይኮነን ሓጂ ኢሉ እቲ ሓደ ነገራት ድማ ንኣሽቱ ነገራት ጉድለታት ክህሉ ይኽእል እዩ ከም በዓል መሰለን ድሕሪ ሓደ ሰብ ሕማም ርእሲ እንተደኣ ኣለዎ ተኮይኑ ነይሩ ድመፆ ወመሰለን ሓሳስያ مش ሓንሳብ ናይ ቁሪ መፅእ ጂዩብ ኣንፊያ ድበሃል ሕማም ኣሎ እዚታት ሕጂ ንኣሽቱ ነገራት ስለ ዝኾነ ضروري ይኮነን እዚ ነገር እዚ ድሕሪ ሕፀ እንተደኣ ፈሊጥካዮሲ ضروري ይኮነን ነቲ ሕፀ ክተፍርሶ ወላ ሓንቲ ድኽልክል ሓዳር ካብ ምግባር ድኽልክል ነገራት ሲ ኣይኮነን ከምዚታት ንኣሽቱ ክርከብ ከሎሲ ሸለሊልካ ትሓልፎ ትኽእል ኢኻ ኣማ ተዓቢ ነገራት ግን ከምዚ ሕጂ ዝበልናዮ ማለት እዩ ክዝረብ ኣለዎ ክንገር ኣለዎ ኩሉ ዋሕድ ክፈልጦ ኣለዎ ብኡ መሰረት ተሰሚዕካ ድማኒ ንዓኻ እንድሕር ረቢ ትፈርሕ ኮንካ ድሓነይ እሞኣን እንታይ ፀገም ኣለኒ ድብል ተኮይኑ እቲ ሰብኣይ ወይ እታ ጓል ኣንስተይቲ ምስኡ ክነብር ክእል እየ ትብል ተኮይና يعني خون يقصل مالتيو اندحري نو أنس comfortable አይስማዓንን እዩ ጽቡቕ አይስማዓንን እዩ ዝነገር እዚ እንዳፈለጥኩ ኸኣትዎ ድብሉ ፋሚሊ እንተ ደኣ ኮይኖም ድማ ወላታት ሕጸደላ ወላት ትሕጸይደሎ ሰብ ወላትዮም ፋሚሊ ናቶም ድማኒ ካብ መጀመርያ ስምምዕ ጌርካ ነቲ ነገር ጠጠው ተብሎ ስለዚ እዚኣ ኔራ ማለት እዩ ናምበር 10 ሎም መዓልቲ እዚኣ ወዲእና ኢንሻአላህ ስግዓት ትመጽእ ዘሎ ንራኸብ جزاكم الله خير والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته